السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة على قناتكم عالم محسن. موضوع اليوم أعزائي الكرام سنتحدث على فوائد نبتة الشيح للطيور وفوائده. رائحته تطرد الزواحف مثل السحلية وتطرد الفاش، ومضاد للتشحيم، مضاد للإسهال والإمساك معا، منشط للطيور، يطرد الدود من الأمعاء، يعطي للريش لمعان، ويعالج الأمراض الجهاز التنفسي، مقوي أيضا للعظام، ومنشط للكبد وحمايته من الأمراض، ينزع الاكتئاب ومهدئ للطيور، يفتح كذلك إخواني الكرام للشهية، ويحتوي على الحديد والبوتاسيوم والفوسفور والمغنيسيوم، وكذلك يحتوي على الكالسيوم، طارد للسموم والبكتيريا في الجهاز الهضمي، يساعد على الهضم، ومضاد للأكسدة، يقوي الجهاز المناعة ضد الأمراض. بالنسبة لطريقة التقديم إخواني الكرام، هناك عدة طرق. مثلا نضع ربع ملعقة صغيرة من الشيح في مشربية مرتين في الشهر. ثانيا أو طريقة أخرى، يمكننا وضع ملعقة كبيرة من الشيح في لتر من الماء لمدة 24 ساعة، ثم نصفي المحلول ونقدمه من 7 إلى 10 قطرات في المشربية مرة بالأسبوع. بالنسبة لطريقة أخرى، نقوم بغلي ملعقة صغيرة من الشيح في لتر من الماء لمدة 100 دقيقة، ثم نصفي المحلول ونملأ نصف المشربية بماء الشيح، ونصف الآخر يكون من الماء العادي. نضعها أيضا إخواني الكرام، ممكن أن نستغل هذه العشبة في استحمام الطيور. وطريقة استعمالها: نضع ملعقة كبيرة من الشيح في لتر من الماء ونتركها 24 ساعة، ثم نصفي المحلول، نرش به الطيور والأقفاص معا. ملاحظة هامة إخواني الكرام: في حال استعمال الشيح للعلاج فلا يجب أن تتعدى مدة العلاج 3 أيام، مع تكرار العملية كل أسبوعين. ولا يقدم الشيح نهائيا في مرحلة التزوج وعند وجود الفراخ. إخواني الكرام، أتمنى أن ينال هذا الموضوع إعجابكم، وشكرا لكم.